السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. هنتكلم النهاردة عن بطولة العالم لكرة اليد، وبالتحديد عن مشاركة منتخب مصر في البطولة دي المقامة في 3 دول: كرواتيا والدنمارك والنرويج، في الفترة من 14 يناير وحتى 1 فبراير 2025. يلا بينا نبدأ على طول في فيديو النهاردة. في البدايه الحمد لله على الصعود، والف مبروك للاعبين والجهاز الفني ومجلس الاداره، ولكن في الحقيقه مش ده المستوى اللي كنا نتمنى نشوف بيه منتخب مصر في البطوله دي. احنا صعدنا لدور الثمانيه بعد مباراه مش قد كده قصاد منتخب كاب فيردي، ولكن لسه الاداء برضه متواضع من منتخب مصر. ولكن هنسيب نقطه الاداء دي لبعدين. هنتكلم في الفيديو ده عن جزئين. الجزء الاول هنوضح فيه نظام البطوله اللي مش واضح او مش مفهوم لبعض الناس، هنوضحه بالتفصيل. والجزء الثاني من الفيديو هنتكلم فيه عن مسيره منتخب مصر من بدايه الدور التمهيدي مرورا بالدور الرئيسي لحد ما وصلنا الحمد لله لدور الثمانيه. بطولة العالم لكرة اليد بتقام على 3 مراحل. المرحلة الأولى وهي الدور التمهيدي، المرحلة الثانية وهي الدور الرئيسي اللي احنا صعدنا منها بعد الفوز النهارده على منتخب كاب فيردي، والمرحلة النهائية اللي بتتلعب فيها المباريات بطريقة خروج المغلوب من مرة واحدة. هنشرح بالتفصيل المراحل وازاي المنتخبات بتصعد من مرحلة للتانية علشان الموضوع يكون واضح لحضراتكم. البطولة بتضم عدد 32 منتخب، وبيتم توزيعهم على 8 مجموعات، بحيث ان كل مجموعة بيكون فيها 4 منتخبات، وبتقام ما بينهم المباريات بطريقه الدوري من دور واحد، بمعنى ان كل 4 منتخبات داخل كل مجموعه بيلعبوا بعض، والمنتخب اللي بيكسب بياخد نقطتين، والمنتخب اللي بيتعادل بياخد نقطه، والمنتخب اللي بيخسر ما بياخدش ولا نقطه. وبكده ده يكون الدور التمهيدي، وده شكل المجموعات زي ما هو قدام حضراتكم، واللي نصيب مصر فيها في اخر مجموعه. والدور التمهيدي بينتهي بمجرد ما المنتخبات كلها تكون لعبت المباريات بتاعتها، وبيتم التصعيد للدور اللي بعده، بحيث ان اول 3 منتخبات في ترتيب كل مجموعه بيتم تصعيدهم للدور اللي بعده، وبيتحطوا في مجموعه جديده في الدور الرئيسي، وبيتحط معاهم كمان ال3 منتخبات اللي صاعدين من المجموعه اللي بعدها، واحده واحده كده علشان ما نتوهش من بعض. وهنرجع تاني للصوره بتاعه الدور التمهيدي او دور المجموعات. على سبيل المثال، بعد انتهاء الدور التمهيدي وظهور عندنا الترتيب بتاع المنتخبات داخل كل مجموعه، المجموعه A مثلا هيصعد منها 3 منتخبات وهم المانيا والتشيك وسويسرا. اهو ال3 منتخبات دول اللي صاعدين من المجموعه A هيتحطوا في مجموعه جديده في الدور الرئيسي، وهيتحط معاهم كمان ال3 منتخبات اللي صاعدين من المجموعه اللي بعدها، واللي هي المجموعه B، واللي صعد منها الدنمارك وايطاليا وتونس، علشان يشكلوا عندنا المجموعه الاولى في الدور الرئيسي زي ما هو قدام حضراتكم. وطبعا كل منتخب بيصعد بالنقاط بتاعته اللي حصل عليها في الدور التمهيدي. وهكذا باقي المجموعات، يعني عندك مثلا المجموعه سي صعد منها فرنسا والنمسا وقطر، والمجموعه دي واللي صعد منها المجر وهولندا ومقدونيا، واتحطوا في المجموعه 2 من الدور الرئيسي علشان يكونوا بالشكل ده. اما المجموعه اي صعد منها منتخب البرتغال، واللي عمل مباراه كبيره جدا قصاد منتخب اسبانيا، وصعد معاه كمان منتخب البرازيل والنرويج. وصعد من المجموعه اف السويد واسبانيا وتشيلي، واتحطوا ال6 منتخبات في المجموعه رقم 3 من الدور الرئيسي علشان يكونوا بالشكل ده. اخر مجموعتين في الدور التمهيدي جي واف، اللي صعد من جي سلوفينيا وايسلندا وكاب فيردي. اما المجموعه اف صعد منها منتخبنا الوطني بالعلامه الكامله، وصعد كمان معاه منتخب كرواتيا والارجنتين، علشان يكونوا عندنا المجموعه الرابعه والاخيره في الدور الرئيسي بالشكل ده. وبكده يكون عندنا الدور الرئيسي اكتمل ب4 مجموعات، كل مجموعه فيها 6 فرق، وبيلعبوا المباريات بطريقه الدوري من دور واحد، مع وضع في الاعتبار حاجه مهمه جدا، وهي ان المنتخبات اللي جايه من مجموعه واحده في الدور التمهيدي مش هيلعبوا بعض مره ثانيه. يعني مثلا لو بصينا للمجموعه الاولى كمثال في الدور الرئيسي، هنلاقي منتخب الدنمارك هيلاعب المانيا، انما مش هيلاعب ايطاليا، علشان لو تفتكر كان معاه في نفس المجموعه في الدور التمهيدي ولعبوا بعض. سويسرا هتلاعبها والتشيك هكذا الامر، انما تونس برضو مش هتلاعبها لانهم كانوا في مجموعه واحده في الدور التمهيدي. وبعد ما ينتهي الدور الرئيسي وتكون كل المنتخبات لعبت المباريات بتاعتها، بيظهر عندنا الترتيب بتاع كل مجموعه، وفي اللحظه ده هيصعد الاول والثاني، بس مش زي الدور التمهيدي هيصعد اول وثاني وثالث. والاول والثاني دول بيصعدوا لدور الثمانيه، واللي فيه المباريات بتقام بنظام خروج المغلوب من مره واحده، وبيتم توزيع المنتخبات بطريقه معينه، بحيث ان اول المجموعه الاولى بيلاعب تاني المجموعه الثالثه، وتاني المجموعه الاولى بيلاعب اول المجموعه الثالثه، وهكذا الامر في المجموعه 2 اللي فيها فرنسا، والمجموعه 4 اللي فيها مصر، علشان المباريات تكون فيها حماس واثاره. وبرضه فكره ان البطوله 3 مراحل، مرحلتين مجموعات ومرحله خروج مغلوب، ده برضه علشان يزود الحماس والاثاره خلال البطوله، وبرضه بيدي فرصه كامله لكل منتخب علشان الصعود. وبرضه النظام ده بيساعد المنتخبات ان هي تكتسب خبره، سواء كان للاعبين او الاداريين او الجهاز الفني او الحكام او اي حد. وطبعا بيساعد في ده ان مباريات كره اليد الى حد ما سهله شويه من حيث التنظيم، بعكس طبعا مباريات كره القدم. طبعا بعد ما حضراتكم فهمتوا نظام البطوله، اكيد بان قوي ان مصر كان عندها فرصه كبيره جدا وحظها كان حلو في البطوله دي في ان هي تصعد لقبل النهائي، ولكن للاسف ما حصلش. يعني لو بصيت على مجموعه منتخب مصر في الدور التمهيدي، هتلاقي ان احنا كان معانا الى حد ما منتخبات في المتناول شويه. كان معانا كرواتيا والبحرين والارجنتين،
ويمكن منتخب كرواتيا هو اللي كان مصدر خطوره لينا، والحمد لله قدرنا نعمل قصاده مباراه كويسه جدا على ارضه وفي وسط جمهوره. النقطه الثانيه المميزه واللي كان لينا فيها حظ كبير كمان ان المجموعه اللي قبلنا اللي صعدنا مع الثلاث منتخبات بتوعها صعد منها منتخب ايسلندا وسلوفينيا وكاب فيردي، فكان قدامنا فرصه كويسه جدا في ان احنا نكسب الثلاث منتخبات دول ونصعد كاول المجموعه علشان نلعب تاني المجموعه الثانيه اللي هو غالبا كان منتخب المجر، بدل ما احنا دلوقتي هنصعد تاني مجموعه وهنلاعب اول المجموعه الثانيه اللي هو منتخب فرنسا. ولكن للاسف ده ما حصلش بسبب المباراه الكارثيه اللي كانت قصاد منتخب ايسلندا واللي تسببت في ان احنا نصعد تاني مجموعه ونلاعب اول المجموعه الثانيه اللي هو منتخب فرنسا. طبعا الحمد لله وكل التوفيق لمنتخب مصر في المرحله اللي جايه، ولكن الفرصه دي مش سهل ان هي تتكرر تاني. نروح بقى للجزء المهم في فيديو النهارده وهو اداء منتخب مصر خلال المرحله التمهيديه والمرحله الاساسيه، واللي كان متاثر بشكل كبير جدا بسبب الغيابات اللي كانت موجوده، واللي يمكن كان ابرزها يحيى الدرع ودودو ومهاب وحسن وليد، واللي للاسف دخلنا فيها الحارس بتاعهم في المباراه بدري قوي. قدر ان هو يعمل 3 تصديات في بدايه المباراه، وغالبا كان اول هدف لينا بعد الدقيقه 7. وعلى فكره دي مش عظمه من الحارس، للاسف احنا كنا بنشوط في جسم الحارس او في العارضه. واكبر دليل على كده ان منتخب كرواتيا او لاعبين منتخب كرواتيا قدروا ان هم يبهدلوه في المباراه اللي بعدنا. وبرده المشكله الثانيه اللي عندنا يحيى خالد، بصراحه كده يحيى خالد علامه استفهام كبيره في البطوله دي، لخبطه وميس باص كتير وتردد وحاجات كده ما تطلعش من لاعب كبير زي يحيى خالد. وبرده المشكله القاتله من وجهه نظري ان احنا بندخل المباراه متاخر قوي، يعني مثلا لو منتخب في بدايه المباراه شد علينا شويه زي ما ايسلندا عملت كده، فرصه ان المباراه ترجع تاني بتكون صعبه جدا. احنا في ماتش ايسلندا قعدنا للدقيقه 7 وما كناش جبنا ولا هدف، وبرده في ماتش النهارده بتاع كاب فيردي احنا ما ارتحناش شويه والفرق بقى هدفين او 3 الا بعد الدقيقه 40. انا الحقيقه بتعجبني قوي مباريات الدنمارك، بيدخل المباراه يخلص بغض النظر عن المنافس او قوه المنافس اللي قدامه. يعني انا افتكر ان في مباراه مش فاكر بالظبط مباراه مين، ولكن الفرق وصل 25. وبرده من ضمن المشاكل اللي كانت في منتخب ايسلندا سرعه الهجمه، انت بتبقى لسه جايب هدف وما لحقتش ترجع وبتلاقيه عمل سنتر سريع ورجع جاب الهدف في ثواني. هو مفيش مشكله ان الحاجه دي تحصل ومنتخبات كبيره زي الدنمارك وفرنسا بيحصل فيهم كده، بس انت ما بتعملش كده ليه؟ وحتى لو عملت كده المشكله ان الكابتن ابراهيم المصري مش بيساعد المنتخب في ان هو يعمل الهجمه السريعه. انا عارف طبعا ان الكابتن ابراهيم المصري قوه دفاعيه كبيره وانا مش بقلل من امكانياته، ولكن احنا في احتياج للاعب دايره بيعرف يهاجم وفي نفس الوقت بيعرف يدافع علشان يقدر ان هو يساعد المنتخب، وما نبقاش دايما في احتياج ان احنا نعمل تبديله المصري وعادل في كل هجمه. للاسف الهجوم السريع كان ليه دور كبير جدا في مباراه ايسلندا، ويمكن انا شفت احصائيه كده ما اعرفش صح ولا غلط ان منتخب ايسلندا عمل علينا 19 فاست بريك، في المقابل احنا عملنا عليه 9 فاست بريك بس. وبرده حاجه صغيره قبل ما نسيب النقطه دي، كابتن كريم هنداوي ليه مش بتطلع الكره بسرعه؟ يعني انا عايز افهم حضرتك ليه دايما بتندم او بتحتفل بالتصدي بتاعك والكره في ايدك؟ يعني طلع الكره وبعدين احتفل بالتصدي او اندم على الكره اللي دخلت هدف، ولكن طلع الفاست بريك، خلي السنتر السريع يتم. بصوا هي النقطه دي فيها كلام كتير، تحس ان اللعيبه بتتعب بسرعه او الحمل البدني شديد عليهم، مش عارف بس في حاجه غلط مش مفهومه. مباراه للنسيان الحقيقه، ومش مباراه ايسلندا بس، ده المرحلتين المرحله التمهيديه والمرحله الاساسيه يمكن ما عملناش مباراه كويسه غير مباراه كرواتيا اللي كسبناها في وسط الجماهير على ارضهم، وكان منتخب كرواتيا منتخب قوي. باقي المباريات في المرحلتين بصراحه مستوى متواضع جدا، ولازم نحاول ان احنا نقلل من الاخطاء او المشاكل اللي عندنا دي علشان نقدر ان احنا نكمل في البطوله بمستوى احسن من كده، خصوصا ان الخصم في دور الثمانيه هو منتخب فرنسا. قبل ما ننهي الحلقه دي حابب ان انا اتكلم في الكره الاخيره بتاعه مباراه سلوفينيا، واللي هي لو جت ما كناش او كانت نسبه صعودنا لدور الثمانيه كانت هتبقى شبه منعدمه، وحابب ان احنا نشوف الكره دي بالتفصيل لان في ناس كتير فاهمه ان الحكام جاملوا مصر في الكره دي او مش فاهمه عامه الكره دي حصل فيها ايه، فلازم نوضح الكره دي بالتفصيل. النتيجه فرق 1 لمنتخب مصر والهجمه مع سلوفينيا في اخر الثواني من المباراه، والحكام رفعوا الاشاره التحذيريه للعب السلبي، ممكن تشوفها واضحه قوي عند حكم المرمى. والمفروض دلوقتي لاعبين سلوفينيا ينهوا الهجمه بحد اقصى 4 تمريرات، يعني لو عملوا اكتر من 4 تمريرات اللعب هيتعكس عليهم. عد معايا كده، ادي تمريره والثانيه الثالثه الرابعه والخامسه، والحمد لله اللعب اتعكس عليهم والمباراه انتهت، وده من فضل وكرم ربنا علينا الحمد لله. كل التوفيق لمنتخب مصر في المباراه اللي جايه واللي هتكون قصاد منتخب فرنسا في دور الثمانيه. وبكده نكون وصلنا لنهايه الحلقه، ما تنساش اللايك لو الفيديو عجبك، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.